سيدتي سادتي، مرحبا بكم، أسعد الله نهاركم أينما كنتم. احنا اليوم تنقلنا للضاحية الشمالية متاع الحمامات، وبالتحديد في منطقة المرازقة. منطقة المرازقة منطقة خارقة العادة، معناها جاية قريبة لزون توريستيك جرونديوز، فيها عدة نزل كبار، وبحذاها لافاهاش متاع نابل. دونك لافاهاش تاع المرازقة هي فيها لي فاكولتي متاع الكابون. دونك وكمدينة هي مدينة صغيرة فهمتني سمباتيك، فيها جميع أنواع المرافق إدارية وتجارية، متموقعة بين الحمامات ونابل باريغال 7 كيلومتر دان كوتي et 7 كيلومتر دو لوتر كوتي. دونك قريبة لكل شيء. اون زون تري دوموندي، وجاتنا برشا طلبات من الحرفاء الكرام يحبوا على فيلات في المرازقة. دونك aujourd'hui on a trouvé une belle villa sympathique, تبعد environ 100 à 150 mètres de la route principale et 5 à 10 minutes à pied de marche de la mer. فوالا قريبة كل شيء، حومة كالم ترونكيل. هاو باش نصوروكم الحومة، هذه الحومة اللي تشوفوا فيها. دونك ديار جدد وبناءات جديدة في غالبها. فوالا دونك زون كالمي ترونكيل، يحلو فيها العيش البلاصة هذيا. نجمو نعملو لي كورس نتاعنا ابيي، كل شيء قريب. فما الحمام البرا، فما الززار خضار، فما البوسطة، فما الجامع، فما تو سكيفو ا دو با، معناها كل شيء نعملو ابيي. وصغارنا حتى كي يبداو يقراو كالكو بار في المكتب هنا اللي à 100 mètres de la maison ولا الكوليج il n'est pas très loin، donc ينجموا يمشيو يجيو يبداو indépendants. وهذوما ce sont que des avantages بالنسبة للفيلا. Donc parlons un tout petit peu de la construction elle-même. راكم تشوفوا une très belle villa جديدة مبنية على قاعدة الراجل بناها pas pour des raisons commerciales، بناها لروحو، معناها une belle fondation très bien décorée de style américain. فما لوطا صالون سيجور كويزين، والفوق فما بيوت كبار وواسعين avec des terrasses. دونك l'architecture مزيانة، ستيل باهي. عندنا دو بورت entrée piéton وبورت كوليسونت دخل كرهبة ولا زوز avec un bout de jardin à droite. Donc voilà, دار باهية sympathique et surtout très bien lumineuse. تدخلها الشمس surtout l'après-midi، والا في الصباح عندها شمس تدخل لها بالكدا مهوية. دونك باش نعملوا une petite visite. On y va. On entre. دونك هذايا ان بتي بو جاردان، دونك ينجم يخدم شوية ضربة غازون هكايا وكلك بلونت ديكوراتيف. هذه الصالة، وهذايا ليسباس بور لو باركينغ انتيريور. راكم تشوفوا فيه كبير برشا، ينجم يهز فاسيلمون زوز كراهب كبار. افيك خلى شويه هكا ان بتيت اسباس بور ميتر كيلكو بلانت ديكوراتيف ولا شويه غازون او فون دو باركينغ. توا باش ندخلوا هذايا الباب برينسيبال دو لونتري. شوفوا باب مزيان برشا وسامباتيك. شنو نوعه اللوح هذايا نتاعو؟ باروش. باروش. فوالا عسلامة. Donc voilà, ندخلوا directement. نلقاو روحنا في الصالون. هاو tout d'abord فما الكولوار qui mène sur les différentes pièces. بعد نجيو juste à droite عندنا un salon. هاو الصالون شوفوا معناها واسع et j'attire votre attention اللي هو فيه برشا شبابك. شوفوا شباك اثنين ثلاثة ابار البورت فيناتر هذيا كبيرة. دونك فيها برشا شمس تدخل لها وبرشا هواء. و سي تري امبورطون هذا، سي تري رار. معناها ديما احنا اون اتوندونس باش نعملوا شبيبك صغير ونقعدوا ناقصين ضوء. دونك فوالا هذه الدار تبدا قاعد فيها في الصالون، عباره قاعد لبرا توت اون ايتون على بغي. فوالا دونك ستاف تاعها مزيان زاد كلاسيك سامباتيك. دونك كيما قلت لكم جديده، مازال كي خدمت فيها بوتيتر مازال ناقصها لي زيليمون تاع الشوفاج سنترال هكا هو. دونك انسويت تتعداو لو كوان سيجور هذايا عاملينه جوست ا غوش زاد على الفرنه. يكون قرب لي ديما باش دونك ينجم يكون هذايا يعني الكوان هذايا ينجم يكون ان شومبر كوشي اذا كان احنا سحقينا ان شومبر كوشي في الريتشوسي. خاطر برشا ناس يقول لك انا نحب ان شومبر كوشي في اللوطه، نوتامون كي يبدا عندنا دي بارون كبار ولا احنا ما نجموش نطلعوا الفوق. دونك خليو صغار الفوق وديما عندنا ان شومبر لوطه. دونك فوالا هذه يستعملوا فيها سيت بيس لا، يستعملوا فيها كوم سيجور، ولكن هي تنجم تكون بيرو، تكون ان شومبر كوشي، وفيها البورت فيناتر كبيره تحل على ان بوت جاردان صغير، وعندها شباك دو لوتر كوتي دو كوتي نور يحل على الباركينغ دو فواتور. فوالا هاكا تتشاف.
انسويت نتعداو بوتيتر نطلع الكوجينه مزيانه برشا. شوفوا محلاها الكوجينه مازالت كي خدمت معناها كيما قلت لكم جديده معناها اي سورتو بون لي زيليمون تاعها راكبين كل شيء راكب الهوت فونكسيونيل à 100% وعندها espace suffisamment d'espace pour mettre une table. Donc elle peut nous servir en même temps comme cuisine et salle à manger. Donc nous avons toujours besoin d'une grande table, notamment pour les petits déj. وقت نبداو en rapidité هكا خارجين للخدمه ولا للقرايه. Nous n'avons pas le temps pour se mettre à table, donc nous avons besoin d'une table في الكوزين pour être rapide et efficace. Donc الكوزينه في حد ذاتها مهويه بالكدا وفيها une fenêtre تحل على منشر نتاع حوايج لبرا. دونك منشر باهي واسع ça permet le passage des lumières نتاع sud-est ou ça permet de mettre les choses qu'on n'utilise pas à l'extérieur. Voilà, donc منشر باهي واسع يحل على الكوزينه. دونك maintenant باش نخليو لي سيسباس هذوما نتاع الريتشوسي ونطلعوا الفوق. قبل ما نطلعوا عندنا سالدو نتاع الريتشوسي. دونك راك تشوفوا فيها سالدو واسعه كبيره فونكسيونيل. دونك فيها تو سكي فو. فيها شباك زاد ايري. ديما نقولوا على السالدو ايري على دي فوا تبدا البلاصه محصوره شويه. دونك ما سي بارمي با دافوار دي فينيتر. دونك وهذاك سي ان هانديكاب. دونك بالنسبه للسالدو هذه راني تري بيان ايري تدخل لها الشمس خارق العاده. دونك باش نطلعوا فوق بريمير ايتاج. دونك تشوفوا توت اون مارب لي اسكالي اون مارب. دونك حاجه مخدومه افيك بوكو دو فينيس. كيما قلت لكم الراجل عملها الكونكو. دونك شونجمون دو بروغرام سا اريف دون لا في. دونك شونجمون دو بروغرام ينجم واحد يبدل برنامج باش يحاول يمشي يسكن في تونس ولا في بلاصه اخرى. دونك دونك شوفوا توا لهنا une grande pièce كالعاده تري بيان ايغي. تشوفوا شباكها كبيره وتنجموا تعملوا اطلاله من الشباك باش تشوفوا لي زونفيرونمون. دونك بلاصه مازالت اون توتال اكسبانسيون قاعده تتبنى. دونك فوالا. دونك بالنسبه للبيت هذه بيت واسعه كبيره فيها سالدو. دونك il s'agit d'un suite certainement. Voilà. شباك. دونك عندنا دوش عندنا tout ce qu'il faut. Donc une salle d'eau assez spacieuse. Voilà. Donc ensuite نتعداو للبيت اللي بعدها اللي هي يستعملوا فيها كوم شامبر بارون. شوفوا مقبرها قداش واسعه. فيها دي بلاكار دو رونجمون. ستاف مزيان زادا معمول avec beaucoup de goût. وعندنا التيراس نتاعها. دونك هذه تيراس. دونك تيراس اللي مربوطه بالشامبر بارون. شوفوا تيراس كبيره. دونك سا مبيرمي باش نقعدوا لبرا سي اون فو سايري لو سوار. فوالا. وعندها اون فيو تري ديجاجي من هنا. دونك على الحومه. نكملوا. دونك نشوفوا لا دانيير شامبر. هنا عندنا الصال دو نتاع الصال دو بان بلوتو نتاع البريمير ايتاج. فيها جاكوزي وفيها اون غروند فينيتر. تشوفوا الشباك مكبروا. دونك تري بيان انستالي واسعه. وعندنا بعدها اون ا بريفو دي بلاكار باش بور لي رونجمون. وهاو مازال كيما قلت لكم مازال البلاصه نتاع لي زيليمون نتاع الشوفاج سنترال هكا هو. بيتيتر تبغوا شي تعملوا اون رومب لهنا باش غارد كور باش تحميو لي زيسكاليي. وهذه عندنا لا ديرنيير بيس زاده كبيره برشا. شوفوا قداش واسعه. دونك لي اسباس سون تري بيان étudiés في الدار هذه. ما فماش دي اسباس بيردو. كلهم فونكسيونيل. دونك هاكم تشوفوا البيت هذه كبيره واسعه. فيها لي بلاكار نتاعها وفيها تيراس كبيره زاده تدي تطل على الحومه وعلى الفساد بتاع الدار.
تو باش نطلعوا للسطح الفوق باش نشوفوا السطح. دونك جاتير فوتر اتونسيون كو الزون هذه تمشي ار بلس 3. دونك هو باني ان سول ايتاج. دونك سي اون ا بيزوان et on a envie de faire une grande extension نجمو. إذا كان واحد يعمل un étage ou deux pour la location زاد ينجم. Ils me demander pour la location. هذه بيت سطح نشوفوا فيها جور دو ديبارا حاطين فيها حاجات زايده وهذا يسطح. فوالا. دونك هذا يسطح دو سو كوتي لا تشوفوا قداش البحر قريب. عندكم une vue mais bon il y a كان واحد يزيد un autre étage ولا vue très dégagée على البحر. شوفوا البحر اللي à 2 pas نجموا نمشيو له à pied entre 5 et 10 minutes. Donc on fait tout à pied لهنا خاطر قراب كل شيء. فوالا. دونك نعطيكم الملخص. دار جديدة متواجدة في المرازقة في حي ترونكيل وكالم. مساحة الأرض dans les 200 mètres carrés. مساحة كوفير 100 من اللوطة و 100 الفوق. Donc il s'agit d'un S+4. Donc avec salle de lota ou salle de bain le four ou ensuite. Donc le prix demandé est 350 000 dinars. Pour cela, نجموا تطلبونا على 54 040 771 ou على 27 110 310. Merci beaucoup et à très bientôt.